سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم باذن الله نكملوا الجولة تاع محل ايلين بيجاما المتواجد بباب الواد، نكملوا واش عندهم في السلل، وان شاء الله يعجبكم الحال في قناة زاكوشو مع اختكم زكية. مشاهده ممتعة. هادوما 80,000، زوج بياسات ب150. تاع شنو؟ منايا 25. هذه تبان كبيرة. منايا 100,000. جبب 100,000. شحال les couleurs. يكتبوا لك 3 فيزوات sport 40,000. انا مرة قلت لك ديت منها deux pièces 65,000، كانوا في ال bleu. كاين. روبات باردين 70,000. هادوما 50,000. هادوما des ensembles 60,000. والله العظيم عندي مشكل، كانوا يشوفوني. 60,000. نحوس على هذا فيلي. هادوما 50,000 فيزوات. هادوما 25,000، 20,000 منايا وحدهم ماشي ensemble، منا 25. Des shorts 25. هادوما 30,000. جيتي لغوي. صحيح. ساعة. عمري كملنا نوري لكم، كانوا كاينين في الفيديو السابق، تشوفهم فيهم les prix تاعهم 60,000 حتى ل100,000، 60,000، 100,000، كاين 75، 100 تحت 15,000، 35,000، 15,000، 35,000، 15,000، 20,000، 15,000، 20,000. هادوما 3 pièces 280,000، 260، هذيك 320، هما 160 كما راكم تشوفوا. هما les ensembles نتوما زوميو 75، 75، فوقات 230، 120، 70، 75، 80، منا 50، 50، 50. هادوما البنتوفات 80,000. هادوما les soutiens 35,000. ني الله يبارك معمر الحانوت. 50,000. تريكوات هادوما 50,000. بيجامات هادوما 85,000 تاع السلال toujours. هادوما délicates 20,000. هادوما هنايا غير 50,000 من السلال تان. البس يا زوالي 50,000 إلين بيجاما. هما 15,000. Des sous-vêtements تحتانيين. هكذا متتبعاتي نكونوا كملنا الجزء الثاني من جولة إيلين بيجاما المتواجد بباب الواد، وإن شاء الله غير يجيبوا جديد راني ندير لكم فيديو. اللي عجبها الحال ما تنساش دير لي اشتراك و like وتعليق شباب. إلى الملتقى إن شاء الله مع قناة زاكو شو، اختكم زكية، bye.